بصوا يا جماعة، الصياد بيعرض حياته للخطر. يعني هي السمكة فعلا تستاهل اللي هو يعمل عشان اكتر من كده. بس يعني مش كده. بس هي حاجة ما شاء الله بصراحة، عرض حياته للخطر جامد. ما شاء الله ما شاء الله. يا ريت تقولوا لنا كده في التعليقات يا جماعة، السمك ده اللي يعرف نوعه مثلا، نوع السمكة يقول لنا نوعها ايه. ما شاء الله.